السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح و bien وراكم توجدوا الباك كما العادة وكما والفنا بنفسية مرتفعه. رانا نطلعوكم في فيديو ورانا يعني نعاونوا فيكم ان شاء الله والى الامام، يعني الى الامام، مش راح نحبسوا ان شاء الله لاخر نهار في البكالوريا. يعني اليوم بعد ما كثر الطلب وقال لي هانيك شفتوا في التعليقات انه مش قادرين نحفظوا، راه تخلطت علينا، ما عرفناش، كاين الاغلبية ممكن احرار ما عندهمش باش يقولوها، يعني يوم يتسبوا قال لكم مش قادرين نحفظوا. خلاص من ذا الفيديو يعني مش راح تسبب وتقول لي ما نقدرش نحفظ ما مش. جبت لك افضل ملخص مر عليا انا بعد ما كانش، يعني انا نحفظ منه درك حاليا. انا علاش قلت لك خلي راني نحفظ نخليها الاخير، باهي معتمد على هذا الملخص. هذا الملخص يحتوي كامل المواد، يعني من اللغة العربية حتى الفرنسية والإنجليزية، الاجتماعيات لا تشوف فيها، الجغرافيا في زوج ورقات ولا ثلاثة، زوج ثلاث ورقات، ثلاث ورقات، يعني ما تزيدليش تسبب لي. التاريخ ثلاث ورقات، العلوم الإسلامية خمس ورقات، العربية بعد ما نشرنا ذاك الفيديو، وإذا بقيت تزيد ثاني تمخمخ وتزيد ثاني ناوي على معدل زين في العربية الثانية في زوج ورقات، يعني يزيد لك هذوك المحسنات البديعية، القواعد ذوك والإعرابات ذوك كامل. فلسفة فيه شوية تعريفات وأقوال وما مش عارف. المهم هذاك l'anglais والفرنسي ثاني راهم فيه واحد القواعد، يعني ملخص كامل مريقل من كلش. يعني شوف راح نوريكم ذاك السلعة انا علاه ما كان له يقول لك الصورة خير من ألف كلمة. عندنا اللغة العربية دركا، ها هنا دي الفوتو الأول، فوتو، ها هنا بقيت تنسخهم ها واضح normal، يعني ما عندكش وين تسبب. ها ملخص الجغرافيا اللي كامل لك تشكي منه، ثلاث ورقات، ها ورقة الأولى، ورقة ال deuxième، ورقة ال troisième، كامل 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 الدروس كامل. باش ما كان لا تبدا تسبب. كوني راك في النهار تقرا نص صفحة في 6 ايام راح تكمل جغرافيا. كل نهار نص صفحه، يا ودي ربع صفحة راح تكمل في 12 يوم ولا 15 يوم. ربع صفحه، مش ما قلتلكش، قلت لك لا ربع صفحه. ما كان له معنى ما ديروا لنا السبه وتقول ما عادش نحفظ. ربع صفحة يكتقلها في النهار، مش راح تشدك يا نص ساعه، ربع صفحه. تاريخ عندنا ثلاث ورقات، تك ثاني تاني منه كل نهار راك تعدل. العلوم الإسلامية هاي نوع العلوم الإسلامية، ورقة، زوج، trois، quatre، cinq، ما كاين والو، لا ما غير cinq. العلوم الإسلامية لا مكبرين كنش، يعني ليه هذا ملخص مريقل، راح نحط لك رابط التحميل أسفل الفيديو. ثاني كذلك حاجة، يعني اللي قلت لكم انا نصحتكم انه كي تقرب البكالوريوس راح تحل في السوجيات وتحل السوجيات يعني مليحه. كي تحل السوجيات يكون ماكش فاهم ماكش عارف، كي تقعد تحل في السوجيات وتشوف من هي الحل راح تلقي روحك، bien sûr راح تلقي روحك. انا جبت لكم ذاك نحط لكم رابط جميع البكالوريات، جميع السوجيات، جميع الشعب، من 2008 ل 2016، 2016 بالدوره الاولى بالدوره الثانية، يعني من 2008 لجميع الشعب بجميع المواد كامل بالحل تاعهم، بالسوجيات منه والحل تاعهم من. راح نحط لك اسفل الفيديو في اول تعليق راح نحط لك الرابط، رابط تحميل الملخص تاع هذا اللي قلت عليه، ملخص هذا جميع المواد وملخص، وهذا نعطيكم رابط تاع باش تحمل هذه الحقيبة ذي تاع السوجيات من 2008 ل 2016. يعني درك واش تعدي بعد ما تريب هذا ما راح تعتمد الحفظ على ذوك بالنسبه، وهذه كي يبقوا الايامات البكالوريا انك تحاول انت واصحابك حتى وحدك وتبدا تفتح في السوجيات وتشوف من هي الحل وتقارن روحك وهكا هكا، راح مش راح تشدك والو، يعني مش راح تشدك والو. هذه السوجيات هي كل يعني كل مراجعة النهائية في الأخير. يعني هذا ايش نقول لكم درك. درك هذا هو لحقنا la fin تاع الفيديو. اذا عجبكم الفيديو عجبتكم هذا من اللي انا، ما تنساش تبارطاجي معنا فيديو، بارطاجي، like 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 باه يوصل للجماعة يطلع للفوق، abonner في القناة باه يوصلك جديد. حقا توضيح خمنتي التوضيح بالنسبة للجماعة اللي يقولوا لي تاع الإنجليزية اللي قلنا عليه، تاع الإنجليزية راني نوجد فيه، ممكن هذا من اليومين راح نطلق هذا الفيديو نوجدو زين، راني نوجد فيه مليح تاع الإنجليزية اللي وعدتكم به، ومازال الخير كثير. يعني كل ما نلقو جديد وكل ما نلقو حاجة اللي تفيدكم وتستفيدوا منها راح نجيبها ونحطها، ماشي خسارة فيكم. يعني انتم المهم رانا قلنا نسمع زغاريت في كل دار في كل بلاصة. يلا دركا ما تنساوش تابوني في القناة إذا كنت زاير جديد وباه يوصلك جديد وتستفيد، وبارطاجي معنا فيديو، like like، ودمتم في امان الله. تحياتي لكم. الروابط راني نحطهم لكم في اول تعليق في الفيديو. يلا تهلاو في ارواحكم زين.